قصة الفيلم هي عبارة على كائن فضائي يجي الأرض ويحاول يكتشفها ويفهم البشر والمشاعر متاعهم. الفيلم يحكي على أنه المشاعر عندها قيمة كبيرة، وخاصة الحب، حتى كيف نشوفوها من برسبكتيف متاع كائن آخر، حتى كائن مختلف علينا ينجم يكتشفها ويقدرها، ويمكن احنا ما نقدروش المشاعر هذه كيف ما يلزم. فكرة الفيلم باهية وجديدة على السينما التونسية، كانت عندنا فرصة وبوتنسيال كبير باش نعملوا حاجة باهية، أما كالعادة الافلام اللي شفتها في تونس تضحك بصفه عامه مشكلتها ديما تركز على الكوميديا وتبني فكره هذا كان بنيتها بالباهي من اصله، بعد طيشها وتدمرها ولا تفاهه في الاخر بعد ما عطاتها اهميه من الاول. وهذا اللي صار مع لقشة مسمى، التركيز الكل كان على الضحك على حساب القصه والفكره، وحتى الضحك ما كانش حاجه واو لو قارناه مثلا بصاحبك راجل، فكره ما تخدمتش كيف ما يلزم، العمق نتاعها ضاع والفيلم كله ضاع وما خلانيش نتعلق به، خاصه في اخر الفيلم وين المشاهد تولي مزروبه. اعطيني نكمل برك، تو انت طالع للفضاء تقنع في فضائيين باش ما يحتلوش الارض، لاخي تعطيهم بورتوكليه في كره ارضيه صغيره زعما هكا خذوها في بلاصه الارض متاعنا هك. لا والكارثه اللي اكبر اللي هم اقتنعوا بالحكايه بسهوله، يعني فضائيين عندهم مركبات وتكنولوجيا وهيلمانات تعدي عليهم بالطريقه هذه. حلو حلو. كان قلت على فيلم صاحبك راجل وفشل دراميا، هذا شنو باش نقول عليه، دمرها الدراما اصلا والفكره. تقييمي الفيلم لقشة مسماه هو 3/10.